اتفضل استلم استلم الحرامي. شو بك؟ خير؟ شيء خير ان شاء الله. شو بك؟ انت مين؟ اهلا بالشباب. تعال شوف هلا انتو جبتونا قلتوا لي هون السهره حلوه صح؟ ايه والله شي فخمه. كيف كيفك كامل؟ قديش ناويين ضلوا هون؟ والله انا برايي نضلنا شي اسبوع. اسبوع؟ اكثر ولا لازم؟ لا لا اسبوع ومغير كمان. مو مشكله مو مشكله. اخذين اوتيل مو اخذين؟ لسه عم ننتظرك، نحن بس بدنا اشاره منك. ايه تمام. انا شايف هون الاوتيلات حلوه. ايه طالته حلوه على البحر. إيه هلا بس نخلص سباحه نبرق من ارقر من نقعد شوي نتسلى كل البركه على العالم. وقت بيطلع الضو بنروح نستاجر الاوتيل. ضروري إيه يا رب. اوكي تعالوا افرجيكم شغله. تعال شوف شايفين هالشنتاية؟ ايه؟ ايه هاي الشنطة يا شباب فيها مصاري بكفينا أكثر من شهر. أكثر من شهر؟ شو؟ إيش بدكم؟ إيش بتتمنوا؟ اطلبوا. أنا جبته لحتى ننبسط بهالسيرانة. يعني شهر مفتوحة مفتوحة؟ اللي بدك يا شنتاي مليانة دولارات. إيش بدكم؟ إيش ما بتتمنوا؟ راح يجهز. انا جاي هالاسبوع اكيف وصلتين معكم لانه انا بعرف انتوا اخواتي وبس. والله انت واحد اصلا حبيبك يا حموده وعزيز يا زلمه اخو عزيز. والله عزيز عاش وعاش والله ما بيغلى عليكم شيء لا مصاري ولا غيره حبيب قلبي. هلا شباب تحبوا نوقف هون ولا نروح نبرق؟ تفضلوا تفضلوا روح نشوف. روح يا خلص مظبطين كل شيء؟ ايه يا سيدي حلو النار هيك جنب البحر. عن جد يا شباب ببركة معكم تسوى الدنيا وما فيها. عراسي يا حمولي انت الدنيا وما فيها لك دخير ربكم. والله احلى شباب حبيبي كفو حلوة والله البركة. ايه بس انا عطشت. لا لا انت خود راحتك بروك. بس عن اذنكم اروح على السيارة اجيب مي وارجع. عطشت والله يا رب. يلا بخود راحتك ما بطول. يلا ماشي خلي موبايلي عندكم. يا شباب تعرف شغله؟ هذا الزلمة معه مصاري كتير. ايش رايكم نسرق المصاري ونستفيد منه؟ نعملنا شي مشروع اخر عبالي. والله عجبتني الفكرة يا معلم. معناتها اقول لك شو تعمل. هلا نحن من الهيلة محمد انت بتقوم بتدق بالمصاري بتخبيهم وبترجع لهون. نحكي لنا كلمتين بنصرفه ومنهم. بنوزع البوك المصاري على بعض. يا سيدي فكرة حلوة. خلينا ناخذ المصاري ونوزعهم على بعض. ايه شو عليه؟ والله عجبتني الفكرة والفكرة كثير حلوة. ليكو اجا غيروا السيرة. غيروا السيرة يا شباب. ايه غير السيرة. يو الاوتيل اللي حكيت لكم عليه ترتيبته حلو. يلا بناخذه لمحمد عليها. طفي النار؟ ايه والله طفي النار. كمان شو كنت عم تحكوا غيرتوا السيرة؟ عم نحكي على الاوتيل. والله قومي عطشان فيكم. والله يا راسي نحيي فوق الشرب. ايه شباب وين البزر؟ خلصتوا كني؟ والله سيارة ارجيله كمان خلصت يعني ما انه هيا وين بتاخذوا الاوتيل؟ تليفونك مرجونا على كويس. اه ايه حلو. هذا دق لي؟ هذا دق لي شيء؟ ما حد دق لك؟ لا لا ما في شيء. سعيد روح روح جيب لي دخان من السياره تاع السريع. اعطيته مفتاح السياره بس خليه يجيب لي الدخان. امسك هو نسيت باكيتي على التابلون قدامه. ماشي ما اخوات خيو شو هو؟ لك شو اسمه لول المي خوته بتجي انه شلون انه خوته نحن بنقولها يعني انه مالحه يعني فهمت شلون؟ ايه هيك ايه ما مشكله. هلا ليش بدي لك بسمي؟ ليش ما اخذ شنطاي لحالي وافريكا وضل عندي مصاري؟
عمرينه ما حدا يرات لك شو هات؟ لا ما المصاري شنطاي فاضية وين راحوا؟ مين انت؟ اللي فاضي مين انت؟ انت مين؟ الله بلك ابني اتركني شو لك؟ تفضل استلم الحرامي شو بو خير شو بك انت مين خير شو في بك الحرامي مين انت شو عمل ليش اكل الطعم اوف طعم شو هو بيعرف شو صار فهمني كان رح يسرق الشنطه اللي حطينا له اياها طعم انا مالي لا هدول خلاص وراك وقرب لهون شلون هدول شلون؟ مالي لا لأن علموني قرب لهون لا مو خاين عم خون الخاينين كمان لا عم تضرب جوز عيونك بس شوي واحدة فهمني كيف يعني خاين وعم يخون الخاينين ما فهمتها شفته قبل ما يفتح الشنطة واقف عم بحكي مع حاله شو؟ عم بيقول أسرق المصاري لوحدي أحسن ما اتقاسم مع رفقاتي يعني خاين بدي يخون الخاينين ما قلت لك ما تصاحب مين من كان ما كنت تسمع مني تفرج هي نهايته شو بعمل بحالي انا حظي هيك ما برافق الا كل واحد مصلحجي انا ما كنت متوقعكم صاحبيني لمصراتي لا مو بس لمشان المصاري حتى كنتوا ناويين تسرقوني أنا اتفقت مع أخوي وجيب لي الشنطاي فاضية بس لحتى أكتشفكم صدقني المصاري معي هني أنا حاطهم بالبنك كنت عم جربكم وأشوف معدنكم فعلا لو كنتوا طالعين ولاد أصل وكفوا معي وحياة عيوكم المصاري هاد كان حلال زلال لكم أنا كنت هيك قايل له كنت قايل رح نحط الشنطاي فاضية ونورجيهم وإذا طلعوا كفوا رح أعطيهم المصاري كله من البنك بس فعلا طلعتوا مثل ما قلت حرامية مستعدين تقتلون وتتخلوا عني كرمال كم ليرة لا ما كنت متوقع لهالدرجة انتو خاص من هون ورايح بحياتي وعمري ما عاد رافق أخوي وبس ما حدا بسندني غير أخوي لا صديق ولا بطيخ خلص عيفون الكلام ما بينفع لهيك ناس تفضل روح عيفون لا شوف لك هذا كذاب انت كذابك كذاب انت شلونك عم تخون كذابك ايش كذابك كذاب هو اللي عم ممكن تخون كذابك كذاب خلص قوت خلينا احكي كذابك شلونك عم تسرقنا لك كذابك نحن متفقين نحن نسرق انت لسه فوق هيك بتخوننا لك فوق كل شيء انت بتخوننا لك انت فوق انت لك انت انت شو واحد كذاب هذا انت اقسم بالله ما عندك زباله لا